السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. دونك في الفيديو هذا باش نشوفوا حكاية الريزونانس دانتونسيتي. باهي، قبل ما تشوفوا الفيديو هذا دونك ما تنسوش باش تشوفوا الفيديوهات اللي فاتت دونك اللي شفنا فيهم ريبريزونتاسيون دو فرينيل، حكاية الديكالاج اورير، حكاية الديفازاج وحكاية كيما هكا. واضح؟ دونك الحكايات هذوك الكل باش تستحقوهم في الفيديو هذا في الفيديوهات الجاية. واضح؟ باهي شنو هي حكاية الريزونانس دانتونسيتي؟ باهي قبل ما نشوفوا حكاية الريزونانس دانتونسيتي دونك خلينا نشوفوا السيركوي نتاعنا والاكسبيريونس اللي باش نعملها. باهي في السيركوي نتاعنا دونك كيما العاده هنا كاتب باش نعملوا ان بوبين دانديكتونس ال ودي ريزيستانس بي تي تيل، معاهم ان كوندنساتور دي كاباسيتي سي، ومعاهم ان ريزيستور دونك دي ريزيستانس ار. واضح؟ باهي وباش يكونوا معاهم دونك ان جينيراتور اللي باش تكون التونسيون نتاعها اي جي دي تي اللي هي نفسها اي دي تي ايكال اي ماكس سينيس اوميغا تي. دونك اللي هي نفسها ايكال اي ماكس سينيس دي بي ان تي. واضح؟ دونك هذه التونسيون تاع جينيراتور. باهي بعد كده باش نعمل البرونشمون نتاع السيلوسكوب، دونك باش نشوفوا على الفوا اكس التونسيون تاع جينيراتور دونك اللي هي اي جي دي تي، وباش نشوفوا على الفوا ايكغيك التونسيون تاع ريزيستور. واضح؟ باهي علاش نحبوا نشوفوا التونسيون تاع ريزيستور؟ على خاطر التونسيون تاع ريزيستور دونك تخلينا نعملوا ليتيد دوفوليسيون نتاع لانتونسيتي اي دي تي. اوكي، حنا عندنا لانتونسيتي اي دي تي اللي ايكال اي ار دي تي سير ار. واضح؟ دونك الفارياسيون نتاع الاي دي تي والاي ار باش يكونوا هم نفسهم على خاطر الار تي كونستانت. واضح؟ دونك التونسيون اي ار دي تي هي اللي تخلينا نشوف الفارياسيون نتاع الاي دي تي او كور دو طون. واضح؟ باهي بعد كيفاش باش نعملوا؟ باش نعملوا الفارياسيون دي لا فريكونس ان. اوكي، دونك باش نعمل الفارياسيون نتاع الفريكونس ان نتاع الجينيراتور. واضح؟ باش ماشي يصير كي نبدل الفريكونس ان، يعني كي باش يصيروا حاجتين. الحاجه الاولى هي الفارياسيون دو لو ديكالاج اورير دلتا تي entre les tensions IGDT et IRDT. معناها كل نبدل الفريكونس ان دونك الديكالاج اورير ما بين التونسيون اي جي دي تي والتونسيون اي ار دي تي باش يتبدل. ما دام الديكالاج اورير ما بين الاي جي دي تي والاي ار دونك يتبدل، معناها ديمام بور اي جي دي تي اي دي تي. اش معناها الكلام هذا؟ ما دام الديكالاج اورير ما بين التونسيون اي جي دي تي والاي ار دونك يتبدل، كونوا نبدلوا ان، معناها حتى الديكالاج اورير ما بين الاي جي دي تي والانتونسيتي اي دي تي باش يتبدل. علاش؟ على خاطر احنا عندنا الاي دي تي اللي ايكال اي ار دي تي سير ار، معناها اي حاجه نقولوها على الاي ار راهي هي نفسها للاي دي تي. واضح؟ دونك هذه الحكايه الاولى. الحكايه الاولى دونك حكينا عن الديكالاج اورير. باهي الحكايه الثانيه اللي باش نشوفوها دونك تخص لامبليتيد نتاع الانتونسيتي اللي هي اي ماكس اللي باش تكون ايكال اي ار ماكس سير ار. علاش؟ على خاطر احنا عندنا الاي دي تي ايكال اي ار دي تي سير ار، والاي ار دونك هي اي ار ماكس سينيس اوميغا تي بلس في دي اي سير ار اللي هي ايكال دونك اي ماكس سينيس اوميغا تي بلس في دي اي. اوكي، دونك هذه الاكسبرسيون تاع لامبليتيد. اوكي، دونك هذه لامبليتيد اي ماكس. واضح؟ باهي الحكايه الثانيه دونك اللي باش نلاحظوها هي اللي كل نبدل الفريكونس نتاع الجينيراتور دونك ان باش تصير فارياسيون دو لامبليتيد دي لانتونسيتي اللي هي دونك اي ماكس ايكال اي ار ماكس سير ار. واضح؟ دونك كل نبدلوا الفريكونس ان نتاع التونسيون نتاع الجينيراتور باش تصير فارياسيون نتاع لامبليتيد نتاع لانتونسيتي. اوكي، دونك باش تصير فارياسيون نتاع الاي ماكس. واضح؟ دونك جيست هنيكيتي اي ماكس وهنيكيتي كيف اي ماكس. واضح؟ دونك كل نبدلوا الفريكونس ان، الحاجه الاولى باش تصير دونك هي الفارياسيون نتاع الديكالاج اورير ما بين التونسيون نتاع الجينيراتور اي جي دي تي والانتونسيتي اي دي تي، دونك الديكالاج اورير ما بين هذوما الزوز
الحكايه الثانيه باش تبدل هي لومبليتيد نتاع الانتنسيتي. اوكي دونك اللي هي اي ماكس ايكال اي ار ماكس سير ار. اش معناها؟ معناها اذا كان ناخذ ان فريكونس ان ان. اوكي باهي الان ان هذه باش تعطيني ديكالاج اورير دلتا تي 1 باش تعطيني امبليتيد دونك نسميها مثلا اي ماكس 1. اوكي باهي اذا كان ناخذ فريكونس ان 2 دونك باش تعطيني ان اوتر ديكالاج اورير دلتا تي 2 باش تعطيني ان امبليتيد دونك اي ماكس 2. واضح؟ دونك كل فريكونس ان باش تعطيني ان ديكالاج اورير دلتا تي ما بين الاي جي دي تي دونك التونسيون تاع الجينيراتور والانتنسيتي اي دي تي وباش تعطيني ان امبليتيد دونك دي لانتنسيتي اي ماكس اللي هي اي ار ماكس سير ار. واضح؟ دونك كل فريكونس عندها دلتا تي وعندها اي ماكس. واضح؟ باهي كاتي بما انها l'amplitude de l'intensité Imax donc varie au cours de la variation de la fréquence n. donc هكا علاش هاني كاتي باش نرسم الكورب نتاع الفارياسيون de l'intensité donc Imax en fonction de شنو؟ en fonction de n. اوكي دونك نحب نشوفوا l'amplitude de l'intensité donc Imax الكورب نتاعها كيفاش باش تكون en fonction de la fréquence n. واضح؟ باهي وهذه الكورب دونك نتاع الفارياسيون de l'amplitude Imax en fonction de la fréquence n. Donc هذا كيفاش تتبدل l'amplitude de l'intensité Imax en fonction de la fréquence n. Donc هنا كاتي عندنا الفريكونس en كيلو هرتز وهنا كاتي عندنا l'amplitude donc Imax en ampère. واضح؟ باش نلاحظ في الكورب هذه دونك في الكورب هذه نلاحظ اللي كل وين نكبر في الفريكونس n دونك l'amplitude باش تكبر حتى نوصل الى الفريكونس نجم نسميها ان ار مثلا. دونك هذه باش نسميها n انديس ار. في الفريكونس هذه دونك عندي l'amplitude maximale اي ماكس. بعد ما نفوت الفريكونس هذه دونك الامبليتيد باش تمشي تهبط. واضح؟ دونك هني كاتي اي ماكس قاعده طالعه نوصل للفريكونس ان ار دونك هني كاتي عندي لا فالور ماكسيمال دو لامبليتيد دونك هذه اكبر امبليتيد نجم نوصلها. بعد ما نفوت الفريكونس ان ار دونك لامبليتيد اي ماكس باش ترجع تمشي تهبط. واضح؟ دونك با دومينيي هني كاتي. واضح؟ دونك قبل الان ار باش تمشي تطلع حتى توصل اي ماكس دونك هني كاتي عندي ام ماكسيموم اللي هو اي ماكس دونك في الفريكونس ان ار. اون فوا فوت الفريكونس ان ار دونك لومبليتيد باش تبدا تهبط. واضح؟ دونك اكبر فالور نتاع لومبليتيد هي في الفريكونس هذه اللي سميتها الان ار. واضح؟ باهي في الفريكونس هذه دونك بما اني وصلت للومبليتيد ماكسيمال دونك هني كي نقول عندي ريزونانس دانتنسيتي. واضح؟ دونك كي نعمل فارياسيون نتاع الفريكونس ان ونوصل للامبليتيد ماكسيمال دونك اللي هي هني كي سميتها اي ماكس دونك هذه اكبر امبليتيد نجم نوصلها دونك ساعتها نقول عندي ريزونانس دانتنسيتي. فهمنا؟ دونك ريزونانس دانتنسيتي تصير في ان فريكونس دونك هني كي سميتها ان ار اللي تعطيني دونك اكبر امبليتيد اي ماكس. فهمنا؟ دونك اذا كان نتحدث على ريزونانس دانتنسيتي راني نتحدث على الماكسيموم تاع الامبليتيد اي ماكس. اوكي اكبر فالور تنجم توصلها l'amplitude Imax. باهي الفريكونس هذه دونك الان ار ديما الفريكونس ان ار دونك باش تكون ايكال ا ان 0 اللي هي الفريكونس بروبر تاع السيركوي. هو السيركوي ما كاركتيريزي كما تفهمنا بكري دونك ان بلساسيون دونك اوميغا 0 اللي هي ايكال 1 سي راسين دو ال سي وعندها زاد كيف فريكونس ان 0 اللي هي ايكال دونك اون برانسيب اوميغا 0 سور دي بي وعندها بيريود تي 0 اللي هي ايكال دونك دي بي سير اوميغا 0. فهمنا؟ باهي الريزونانس دانتنسيتي تصير وقت الفريكونس نتاع الجينيراتور دونك الفريكونس نتاع التونسيون نتاع الجينيراتور تكون ايكال ا ان 0. باهي خلينا نهبطوا لوطا دونك ونكتبوا الحكايه هذه. دونك هني كاتي عندنا لامبليتيد اي ماكس اي maximale pour une fréquence n égale à nr donc اللي هي égale à n0. واضح؟ دونك بما انني كدي دونك وصلت للامبليتيد ماكسيمال دونك هني كي نقول عندي ريزونانس دانتنسيتي. دونك هني كاتب بما ان وصلنا لاكبر فالور نتاع لامبليتيد اي ماكس دونك نقولوا اللي عندنا ريزونانس دانتنسيتي. واضح؟ باهي ثم حكايه اخرى دونك لازمنا نعرفوها اللي ديما وقت اللي نحكوا على
résonance d'intensité راهي الفريكونس ان دونك ايجال ا لا فريكونس بروبر نتاع السيركوي دونك اللي هي ان زيرو وراهي l'intensité donc I max l'amplitude نتاع l'intensité donc I max في ماكسيمال. واضح اش معناها الكلام هذا؟ معناها اذا كان يعطينا اكزرسيس ولا حكايه دونك ويقول لنا راهو عندنا الفريكونس دونك ان ايكال ان زيرو، يعني كي ديريكتومون رانا في فينومين دو ريزونانس دانتونسيتي هذه الحكايه الاولى، وراهي لامبليتيود اي ماكس اي ماكسيمال، معناها لامبليتيود نتاع الانتنسيتي راهي وصلت لاكبر فالور. دونك ديما اذا كان عندي واحده من هذوما ثلاثه دونك اذا كان عندي هذه والا عندي هذه والا عندي هذه دونك راهي عندي الاخرى. واضح؟ دونك واحده من هذوما ثلاثه تعطيني زوج الاخرين، فهمنا؟ دونك اذا كان عندي ريزونانس دانتنسيتي راهي الفريكونس ان نتاع التونسيون نتاع الجينيراتور دونك ان ايكال ان زيرو اللي هي فريكونس بروبر، وراهي لامبليتيود نتاع الانتنسيتي اي ماكس اي ماكسيمال، فهمنا؟ باهي خلينا نشوفوا الانفلونس نتاع الريزيستانس اير على الفينومين دو ريزونانس دانتنسيتي. اوكي دونك نكتب باش نعمل انفلونس de la résistance R sur la résonance d'intensité. واضح؟ باهي جيست نطلعوا شوي دونك نشوفوا الكورب. باهي خلينا نقولوا اللي الكورب هذه دونك هي الفارياسيون تاع لامبليتيود اي ماكس pour une valeur de résistance donc R égale R1. واضح؟ باهي تو خلينا ناخذوا ان فريكونس R2 اكبر من R1. اوكي دونك نشوف الكورب هذه كيفاش باش تولي. باهي الكورب دونك باش تولي كيما هكا، هذه الكورب نتاعي. واضح؟ باهي اش نلاحظه هني كاتي الحاجه الاولى اللي الفريكونس نتاع الريزونانس دانتنسيتي ما تبدلتش، ديما عندنا ريزونانس دانتنسيتي بور ان فريكونس ان ايكال ان زيرو. باهي شنو اللي تبدل؟ اللي تبدل هو الماكسيموم. دونك على الماكسيموم كان هنا كي كبرنا في الريزيستانس دونك اير وين الماكسيموم تولى؟ دونك الماكسيموم هبط. واضح؟ دونك هذا بور اير ان فريكونس اير ايكال ار 2. واضح؟ دونك كل وين نكبر في الريزيستانس اير دونك الماكسيموم باش يهبط. واضح؟ دونك نكتب بالنسبه للريزيستانس ار 1 بما انها ريزونانس واضحه دونك نقولوا عندنا ريزونانس امبورتونت، وبالنسبه للار 2 دونك بما ان الماكسيموم دونك فابل دونك لامبليتيود نوصلها مش كبيره برشا دونك نقولوا عندنا ريزونانس فلو. واضح؟ باهي نهبطوا لوطا ونكتبوا الحكايه هذه. دونك بور اير فابل معناها ريزيستانس مش كبيره برشا، الاي ماكس اي امبورتونت. هكا علاش هنيك نقولوا عندنا ريزونانس امبورتونت. وقت اللي تكون دونك ريزيستانس اير امبورتونت دونك ماناش باش نوصلوا الماكسيموم كبير برشا، هكا علاش اني كاتب اي ماكس باش تكون فابل. دونك اني كاتب نقولوا عندنا ريزونانس فلو معناها مش واضحه برشا. واضح؟ دونك وقت تكون الاير فابل وقت تكون الريزيستانس دونك فابل باش تكون عندنا ريزونانس امبورتونت معناها ريزونانس واضحه. وقت تكون الاير امبورتونت معناها عندنا ريزيستانس كبيره شوي، الماكسيموم باش نوصلوا له دونك مش كبير برشا دونك هكا علاش باش تكون الريزونانس فلو معناها مش واضحه برشا. واضح؟ دونك الحكايه المهمه اللي نخرجوا بها من الفيديو هذا اللي الريزونانس دانتنسيتي دونك تصير بور ان فريكونس ان ايكال ان زيرو، وفي الريزونانس دانتنسيتي دونك نوصلوا للامبليتيود ماكسيمال نتاع الانتنسيتي. اوكي دونك الاي ماكس لامبليتيود اي ماكس تكون ماكسيمال، فهمنا؟ دونك ديما الريزونانس دانتنسيتي تصير وقت اللي تكون الفريكونس نتاع التنسيون نتاع الجينيراتور دونك ان ايكال ان زيرو اللي هي الفريكونس بروبر. واضح؟ باهي دونك ان شاء الله تكون واضحه حكايه الريزونانس دانتنسيتي. اذا كان عندكم اي كيستيون ولا حكايه دونك نجم تخلوها في الكومنتير، نكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي.